عسلامة، مرحبا بكم nos clients fidèles de l'agence Leaders Immobilier. اليوم نهزوكم معنا باش تكتشفوا انيس بلس 1 ويت ستاندينغ في ريزيدونس اون كور دو كونستركسيون موجودة في سكرة بيان غاردي اي سيكوريزي. لابارت نتاعنا ديريكت بروموتور دونك البري نتاعو مزيان برشا. تبعونا باش نبداو الفيزيت تويكا بالصالون. الصالون نلقاوها سباسيو بالكدا كيما تشوفوا عندنا فينيتر بور لايراسيون. الفينيتر تحل الفيو نتاعها على البالكون اللي نخرجوا لها من الباب هذا تشوفوه معايا من بعد وتحل على وسط الريزيدونس. صالون كيما نشوفوا سباسيو بالكدا عندنا دونك ليسباس من نحطوا ان صالون من هوني كوان دونك مزيان برشا. Chauffage central installé, donc staff interne bien décoré avec des spotlights, des cache-lumière, mur décoratif, une place de télévision, le carrelage نحكيو على marbre blanc de l'importation, placard à part في l'entrée في الحيط كبير زاد بالكدا ويعرف عنا دبش بالكدا وعندنا l'espace من هوني وين دونك استغلوه كوم salle à manger محليه الكوان هكا بيان ديكوري كيما نشوفوا في لي استيوس نتاعنا. الكوزين نلقاوها اوفرونت على الصالون دونك كوزين ستيل امريكان. الماربر جالكسي عندنا ميني بار صغيرون افيك دي شيز اوت لهنايا وسسبونسيون خليوها هكا وعطاوها روح مزيانه برشا. البارت نتاعنا اليوم اس بلس 1 كوكيت حلوه برشا بالحق. عندنا بليزيور موبل بور لارونجمون لهنايا موبل دارونجمون كيما تشوفوا ليسباس كيما تشوفوا لي زيتاج من غادي اوت بويسونت افيك تكتيل ليد مزيانه على الاخر بلاك ابريد وفور انكاستري. دونك من هوني زاد كيف عندنا الميكرووند عندنا بقيت سيستم راباتابل من هوني كيف موجود دونك كل شيء فيها اوت ستاندينغ. بالنسبه للكارلاج نحكيو على بارتير افي باركي وعندنا كوان من هوني وين بورتو الومنيوم نوار وين نتعداو بها السيشوار اسباسيو السيشوار زاد كيف فما بلاس بور الماشين لافي انستالي. وهكا نكونوا كملنا شفنا الكويزين والصالون اللي حلوه على بعضهم واللي مشرهين على الاخر. Malgré que c'est un S plus 1 والسوبرفيسي نتاعو 78 متر كاري مي حسيتو اللي هو سباسيو برشا الحق مزيان زاد حتى الستيل نتاع الديكوراسيون والتقسيم نتاعو حلو برشا. من هوني فما كولوار بعد الصالون وعندنا بورت كبيره هكايا اون الومنيوم نوار نتعداو بها التيراس ولا نقولوا بيتيت بالكون صغيره دونك الفيو على وسط الريزيدونس. عندنا على اليسار من هوني فما سال دو مزيانه افيك كابين دو دوش الحق حلوه برشا والكابين دو دوش دوبل سانيتير انكاستري افيك فيتر بيان سور باش الماء ما يخرجلناش. الكارلاج نحكيو على دونك كولور غريز الغري دون لا ماس نتاعنا. ستاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد ما ناقصها حتى شيء وسباسيوس بالكدا حتى الغوفيتمون زاد كيف ميم كولور. ومن السال دو هذيا نتعداو للشامبر كوشي شامبر لوكس على الاخر الحق مزيانه برشا. بون هو تيموان الموبل محليه زاد كيف نلقاو ميور ديكوراتيف اون بلو كومبينيزون مزيانه. البارتير نحكيو على ماربر تيلا كولور غريز عندنا دونك بليزيور زيليمون ديكوراتيف. عندنا ليسباس دريسينغ مزيان برشا افيك ميروار كيما تشوفوا هكايا في دي زيتاج وعلى كبر دونك المور نتاعنا يرفعنا بالكدا بلاصه التلفزيون موجوده. عندنا ميم ليسباس وين نحطوا كوافوز ومرايه. الفرش ميم كبير ومازال البيت فيها الوسع بالكدا فنيتر كبيره بور لايراسيون والفيو زاد على وسط الريزيدونس دونك حلوه برشا الشامبر نتاعنا. كنتوا تشوفوا معنا في انيس بلس 1 كوكيت مزيان برشا موجود في ريزيدونس بيان غاردي سيكوريزي في سكرة. نلقاو الريزيدونس نتاعنا اون كور دو كونستركسيون هذايا تيموان حاضر حاجه ديريكت بروموتور اوت ستاندينغ مزيانه برشا. لي كاركتيرستيك نتاعها انتريسونت على الاخر حتى الفري زاد مزيان برشا. سوبرفيسي كيما قلت لكم 78 متر كاري. كلمونا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي وكل عاده معنا نحنا انت تنجم تكون لو propriétaire.